مرحبا أصدقائي. غنكملو مع بعضياتنا الكور ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير اس 3. غنشوفو الآن واحد المرحلة مهمة من هذا الكور، من هذا الدرس، اللي هي لا ميزور de la monnaie en circulation. La mesure de la monnaie en circulation, bien sûr, pour l'économie. Donc la monnaie en circulation, bien sûr, في الفيديو اللي فات كنا شفنا مع بعضياتنا les formes de la monnaie اللي كاينين. كنا شفنا les formes de la monnaie، شفنا la monnaie métallique, fiduciaire, la monnaie scripturale, etc. Donc باش دونك هاد لا ميزور باش كنعبر كنحسب شحال كاينه ديال لا موني كدور في واحد البلاد، كدور في واحد الاقتصاد. دونك هذاك لورغانيزم اللي مسؤول على هاد الاحصائيات ولا الكلاسيفيكاسيون ديال لا موني وشحال ديال لا موني كاينه والارقام اللي كاينه. دونك الارقام اللي كنحصلوا عليها باش نشوفوا لا موني اللي كاينه اون سيركيلاسيون كتعطيها لينا لا بنك سونطرال. دونك لا بنك سونطرال. دونك لا بنك سونطرال هي اللي كتعطينا جميع الاحصائيات. بنك المغرب بام. دونك بنك المغرب بام هي اللي كتعطينا جميع الاحصائيات المتعلقه بشحال ديال الفلوس كاينه في البلاد، وكتعطينا هاد الاحصائيات. دونك هاد البنك المغرب كتعطينا جميع لي زاكتيف فينونسي اللي كاينين، لي زاكتيف مونيتير اللي كاينين، جميع لي مويان دو بايمون اللي كاينين، كاع هادوك وسائل الاداء اللي كيدوروا اون سيركيلاسيون في المغرب. بيان سور حنا كنا شفنا لي زاكتيف، هضرنا على شنو هو ان اكتيف ريال، ان اكتيف فينونسيي، ان اكتيف مونيتير. قلنا ان اكتيف فينونسي هو اللي كيكون بلو لون تيرم، يعني كيكون في لو لون تيرم. يعني هضرنا على لي زوبليغاسيون، هضرنا على لي زاكسيون، هادو سو سون دي زاكتيف فينونسيي. وقلنا كاينين لي زاكتيف مونيتير، يعني لي زاكتيف مونيتير، يعني وقلنا بان لي زاكتيف مونيتير هما لي بلو ليكيد. زاكتيف مونيتير كاينين دي تيتر، يعني سو سون ليكيد، يعني حتى هما عندهم واحد لا ليكيديتي طالعه كيتسموا دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل، يعني واحد الكريدي كتاخديه وكيكون داك الكريدي كيكون كيتباع وكيتشرى. وكاينه لا موني، يعني الوراق، لا موني فيديسيير، وهي اللي عندها لو دوغري دو ليكيديتي لو بلوز إلفي. وقلنا دوك لي زاكتيف فيزيك، يعني بحال الارض اون ميزون عندها دوغري دو ليكيديتي لو موان ليكيد. دونك هادشي هضرنا فيه مزيان وشرحناه مزيان، خصكم ما تنساوش. دونك هادوك لي زاكتيف مونيتير اللي كيكونوا، دونك اللي كيهمونا حنا هما هادوك لي زاكتيف مونيتير اللي كيكونوا عند لي زاجون ايكونوميك، اللي كيديروا بهم لي ترانزاكسيون ديالهم، يعني كيشريو بهم، كيبيعوا بهم، كيتعاملوا بهم. دونك سوا لي ترانزاكسيون فيتور، سوا لي ترانزاكسيون ديال دابا، يعني كيفاش كيبيعوا، كيفاش كيشريو لي برودوي ديالهم. دونك هاد لي زاكتيف مونيتير اللي كاينين وكيستعملوهم هادوك لي زاجون ايكونوميك باش كيديروا عمليات الشراء، عمليات الخلاص ديالهم، كنسميوها لا ماس مونيتير. يعني هادوك لي زاكتيف مونيتير كاملين اللي كاينين اون سيركيلاسيون اللي كيستعملوهم هاد لا ماس مونيتير كيستعملوها هادوك لي زاجون ايكونوميك باش يديروا لي ترانزاكسيون ديالهم، كنسميوها لا ماس مونيتير. هاد لا ماس مونيتير كنلقاوها ام هكا في لي ليف. دونك هاد لا ماس مونيتير هي لا سوم ديال كاع لي زونكيس، يعني يعني لا somme des encaisses monétaires. L'encaisse monétaire اللي كتكون عند هاد لي زاجون ايكونوميك، وسورتو هادوك اللي كيكونوا نون فينونسي، اجون
non financiers, les ANF, les agents non financiers, يعني اللي ما كيديروش des opérations de dépôt, de gestion du dépôt, ou de crédit, ou de création de monnaie. ما كيديروش la création de la monnaie. يعني هادو بحال لي ميناج لي سيتويان العاديين بحال لي زونتربريز. دونك هادو ما كيخلقوش لا موني، ما كيكريوش لا موني. باغ كونطخ لي بنك كوميرسيال بنك المغرب هادو كيكريو لا موني، هادو كيتسموا دي زاجون نون فينونسي. دونك هاد لي زاجون نون فينونسي قلنا هما اللي كيتعاملوا بهاد لي زونكيس مونيتير. دونك هاد لا موني هادي، هاد لا موني اللي كندويو عليها حنا، اللي كدور في واحد في لا بنك، il faut savoir بان هاد لا موني راه سي اون كريونس. هادي راه سي اون كريونس يعني sur le secteur bancaire، يعني كريونس sur le secteur bancaire. يعني هاد لا موني اللي كاينه راها لا موني ديالنا كنتسالوها لهادوك لي بنك. حنا كنتسالو لا بنك سونطرال ليبيي، وكنتسالو لي بنك كوميرسيال هذيك لا موني سكريبتورال. يعني هادي بحال حنا شي حاجه ديالنا حاطينها عند لو سيكتور بانكير، القطاع البنكي شاد لينا فلوسنا، كيشار لينا رزقنا. داكوغ. دونك دابا واحد لونتربريز، يعني واحد الميناج، يعني ميناج ولا انتربريز ولا ادمينستراسيون. دابا هذيك لا موني ديالو اللي كاينه عنده، هذاك لاجون نون فينونسي، لا موني ديالو راه سي اون كريونس على لو سيكتور بانكير. داكوغ. يعني فين كتكون في لاكتيف ديال البيلون. يعني مثلا واحد لونتربريز كتلقى في لاكتيف ديال البيلون ديالها، كتلقى مثلا مكتوب بنك ولا مكتوب كاس، وهذيك هي لا ليكيديتي، لا تريزوري كتكون في لاكتيف. هذيك لا تريزوري اللي كتكون في لاكتيف ديال هذيك لونتربريز، الا مشينا للبيلون ديال لي بنك، هذيك لا موني ولا هذوك لي مويان دو بايمون راهم كيكونوا في الباسيف. يعني كيكونوا في الباسيف ديال لا بنك، يعني لا بنك كيكونوا في الباسيف ديالها. داكوغ. دونك الى مثلا انا عندي مثلا واحد الميناج عنده في لاكتيف ديالو مثلا ولا واحد لونتربريز في لاكتيف ديالها مثلا 5000 درهم مثلا في البنك. دابا في البيلون ديال لا بنك غتلقى في الباسيف ديبو افي، غتلقى في الباسيف ديبو افي، يعني هذيك لا موني سكريبتورال ديال لا بنك. هكا باش تفهموا شويه لا لوجيك كونطابل اللي كاينه ما بين لا بنك وما بين لي زاجون نون فينونسي. داكوغ. دونك هذيك لا موني ديالنا اللي كدير لي زاجون نون فينونسي، بحال مثلا واحد لونتربريز في لاكتيف ديالها كتلقى مثلا 5000 درهم. هذه مثلا في البنك. دابا راه غتمشي لا بنك، الا مشيتي لا بنك يعني البيلون ديال لا بنك غتلقى في الباسيف غتلقى واحد ديبو افي ديال 5000 درهم. دونك لي زوبيراسيون كيكونوا بالعكس ما بين لا بنك وما بين لونتربريز. داكوغ. دونك ملي كنبداو نهضروا على لا موني كنهضروا اون جينيرال كنهضروا على دي زاغريغا، يعني لي زاغريغا تسماو لي زاغريغا مونيتير، يعني دوك المجاميع، دوك لي سوم، لا سوماسيون. يعني هذيك لاغريغا مونيتير هي كاع هادوك لي مويان دو باي. يعني ملي كنقول لك ان اغريغا مونيتير يعني واحد المجموعه ديال لي مويان دو باي، يعني ولا دو ريغلومون. دونك
هاد لي زاغريغا مونيتور كيكونوا هاد لي زاجون نون فينونسي كيما قلت لكم. لي زاجون نون فينونسي هما لي بنك، لا ماشي لي بنك، يعني لي ميناج، لي زونتربريز، يعني شي يعني دي زانستيتيسيون اللي ما كيديروش لا كرياسيون مونيتير، هادو كيتسمى دي زاجون نون فينونسي. دونك هاد لي زاغريغا مونيتير، دونك هاد لا موني اللي كتكون عند لي زاجون نون فينونسي، يعني كتاخد مجموعه من الاشكال. يعني تقدر تكون لي بيي، يعني لي بيي نقول لهم مثلا بي لي بيي، يعني الاوراق الماليه اللي هضرنا عليهم. هذوك لي بيي اللي كديرهم بنك سنترال، يعني البنك المغربي هي الوحيده اللي كتخلق هاد لي بيي هادو، هي الوحيده اللي عندها الحق تكري هاد لي بيي، بنك المغرب. كاينه لا موني ديفيزيونير ام تي، يعني قلنا هذوك 10 دراهم شقفه، 5 دراهم شقفه، درهم، 2 دراهم شقفه. دونك هذيك لا موني ديفيزيونير اللي كتجي باش انها كتساعد هذيك لا موني فيدوسيير، لي بيي لا موني بابي باش تصرفها. يعني كنا دوينا عليها وقلنا بان عندها اون فالور فاسيال. دونك كاينين لي ديبو، هذوك لي ديبو، لي ديبو هما هذوك لي كونط كورون، يعني لا موني سكريبتورال اللي كاينين في لي كونط. وعاد باش كاينين دي زاكتيف فينونسي اللي هما موبيليزابل، يعني ديماتيرياليزي، يعني دي تيتر نيغوسيابل. on va voir ça. دونك هادو كيتسموا دي زاغريغا مونيتير، يعني كنشوفوا لونسومبل ديال لي بيي و لونسومبل ديال لا موني ديفيزيونير اللي كدور في المغرب كامل، لونسومبل ديال لي ديبو بونكير اللي كيدوروا في المغرب كامل، لونسومبل ديال كاع لي زاكتيف مونيتير و لي تيتر اللي كيدوروا في المغرب كامل كيتسموا دي زاغريغا مونيتير، يعني واحد المجاميع ديال النقود. يعني كاع هادوك لي زاكتيف ليكيد اللي كاينين في المغرب كنجمعوهم كيعطيونا واحد، يعني تو لي زاكتيف ليكيد. يعني كنت قلت لكم بان كاينين دي زاكتيف ليكيد، يعني كنقدر مثلا يكون عندي كونط بونكير فيه الديبو ديالي، يقدر يكون عندي واحد الكونط اخر سميتو كونط تيتر. لا بنك ما كتحلش لك كونط بونكير عادي كتحط فيه فلوسك، ولكن كتحط لك واحد الكونط اللي فيه لي تيتر، يعني اما فيه مجموعه من الانواع ديال لي تيتر، وهادو حتى هما بحال لا موني، يعني حتى هما بحال لا موني لانهم ليكيد. يعني دغيا نقدر نرجعهم ليكيد، يعني فاسيلمون كونفيرتيبل، يعني واحد لا دوري قليله كيوليو كونفيرتيبل، ماشي بحال لي زاكتيف مثلا فينونسي شويه لا ليكيديتي ديالهم شويه قاصحه، وكاين لو ريسك ديال بيرت اون كابيتال. يعني مثلا الا خديتي واحد لاكسيون، هذاك السهم راه واحد لاكتيف فينونسي ماشي اكتيف مونيتير، ماشي ليكيد بزاف، لانه خصك تسنى حتى هذاك السهم يطلع في القيمه ديالو ويقدر يهبط في القيمه ديالو ويضيع لك لو كابيتال ديالو. انسي لوبليغاسيون حتى هي كتعطل. الوغ كو لي زاكتيف ليكيد اللي هما لي زاكتيف مونيتير يعني عندهم واحد لا دوري اللي هي صغيره بزاف وكيكونوا ليكيد، يعني ديجا تقدر دير ترياليزي بهم البوزوان ديالك. هادشي كنا شرحناه بزاف في الفيديوهات اللي فاتوا، يعني الناس اللي كيتفرجوا في الفيديو من الاول راه غيكونوا فاهمين هادشي، دونك بلا ما نضيعوا بزاف ديال الوقت هنا. دونك غنشوفوا لا كلاسيفيكاسيون des actifs liquides يعني bien sûr selon بنك المغرب، selon BAM. دونك بنك المغرب شدات كاع هذوك لي زاكتيف ليكيد اللي كاينين عند لي زاجون نون فينونسي اللي كيدوروا باش انهم يديروا لي بايمون ديالهم ولي ريغليمون ديالهم، ودارت لهم واحد لا كلاسيفيكاسيون.
يعني البنك المغربي بيان سور كيتانسبيرا من لا فرنسا، يعني كنديروا بحالنا بحال فرنسا باش كنشوفوا كيفاش كنرتبوا هذوك لي زاكتيف ليكيد. ولكن مع الوقت البنك المغربي من 2010 بدا كيمشي مع لا ميثود ديال اف ام اي ديال الفون مونيتير انترناسيونال، ولا كيدير لي ستاتيستيك ولي ريسونسمون ديالو باش يحسب يعني لا ماس مونيتير اللي كاينه ولي زاكتيف ليكيد اللي كيسيركول في المارشي بحال الفون مونيتير انترناسيونال، باش انه يولي كيهضر نفس اللغه اللي كيهضر بها العالم. باش نقول لك واحد المجموعه تعرف ان مجموعه. دونك هادشي اللي كنقول لكم يقدر يجيكم بحال الشينوا، سي نورمال. تبعوا معايا وصبروا شويه، ما يكونش صبركم قليل، غتفهموا اشنو كنقول. دونك دابا في المغرب دونك لي ليكيديتي اللي كاينين في ليكونومي، دونك يعني هما كاع هادوك لي زاكتيف اللي كيكونوا عند لي زاجون نون فينونسي، لي ZANF، لي زاجون نون فينونسي اللي كاينين في المغرب اولا اللي كاينين على برا وحالين دي كونت هنا في المغرب. وهادوك لي زاكتيف ليكيد يعني ممكن اننا نستعملوهم باش اننا نديرو دي ترانزاكسيون، سواء دي ترانزاكسيون اللي هما ايميدياتمون، يعني كندير بهم دي ترانزاكسيون دابا نيت، يعني بحال مثلا الا كانت عندي لي بيي، عندي الوراق، عندي 200 درهم 100 درهم، عندي الفلوس بيي في البلاصه ايميدياتمون كنشري اللي بغيت. كانت عندي كارت بونكير في البلاصه، سواء ابري كونفيرسيون، يعني بيان سور ابري كونفيرسيون، يعني كتكون هذيك لو تيتر اللي عندي، هذاك لاكتيف مونيتير، هذاك السيرتيفيكا دو ديبو ولا بون دو كيس، اون فا فوار هادشي شنو هو. المهم كيكون عندي واحد الحاجه، واحد الكريونس، كيكون عندي واحد لو تيتر اللي عندي في لا بنك في لو كونت تيتر، حيت كيكون عندي كونت عادي وكيكون عندي بورتفوي تيتر. هادوك لي تيتر هما حتى هما بحال لا موني، غير هو خاصك تصبر عليهم شويه باش دير لهم لا كونفيرسيون، باش تحولهم لموني. و ابري ملي كتحولهم راه بيان سور ما فلوسك ما كيضيعوش، الا كنتي شاري واحد تيتر راه فلوسك كيبقاو في هذاك لو تيتر ما كيضيعوش لك. كدير لا كونفيرسيون وكدير لي ترانزاكسيون ديالك ابري. دونك الكلاسمون ديال هاد لي زاكتيف مونيتير كيدار على جوج ديال لي كريتير. كاين لو كريتير ديال كريتير دو ليكيديتي، كريتير دو ليكيديتي. الكريتير دو ليكيديتي يعني كنشوفوا شكون هو هاد لاكتيف مونيتير لو بلو ليكيد، يعني من يعني كنرتبوا من لو بلو ليكيد حتى لو موان ليكيد. لو بلو ليكيد يعني اللي عنده واحد لو بوفوار ليبيراتوار ايميدياتمون، يعني في البلاصه كتفك الضمير ديالك، في البلاصه كتفك راسك، في البلاصه كتخلص وما كتسنى وما كتخافش على فلوسك. هي ملي كتكون عندك واحد الزرق الاف ولا واحد القرفيه، هذاك هو لاكتيف لو بلو ليكيد. هذا باش من وراه كيجي مثلا لو شيك، من وراه كيجي مثلا يعني من حملك وانت وديك لا كونفيرسيون ديال لا ليكيديتي السيوله. بحال مثلا الا قلنا مثلا عندك واحد لاكتيف غيال، عندك واحد الدار، هذيك الدار ما تقدرش تشري بها، لان هذيك الدار خاصك تجيب سمسار وتسنى تباع، ومني تبيعها وعاد باش الا بعتيها تقدر تحولها فلوس عاد تقدر تشري بها. اما الا عندك الفلوس راه دير جيبك خلص، يعني الفلوس هما لو دوغري دو ليكيديتي لو بلوز إيلفي. دونك بيان سور ما كاينش غالبيه، كما قلنا كاين بليزيور اكتيف مونيتير اللي من بيناتهم بزاف ديال لي تيتر، ومن بيناتهم لا موني لي بيي. دونك قلنا بنك المغرب كيرتب هذوك لي زاكتيف مونيتير سولون لو كريتير دو ليكيديتي، يعني كنبداو من لا موني وانت طالع. يعني اخر حاجه في هذا الترتيب هي شي حاجه اللي صعيبه باش تولي ليكيد في لا كونفيرسيون ديالها. دونك كنتمنى تكونوا يعني زعما تكونوا فهمتوا شنو كندوي، حيت انا هادشي ديال لا ليكيديتي شرحته بزاف في لي فيديو اللي فاتوا، واللي كان كيتصنت معايا مزيان في الفيديوهات اللي فاتوا راه غيفهم هاد الكريتير ديال ليكيديتي.
اللي حق ركب على الفيديو، يعني كنصحكم انكم ترجعوا لي فيديو تقلبوا عليهم، وانا راه ان شاء الله غادي ندير واحد البلاي ليست ابخي اللي غيكونوا لي فيديو مرتبين، حيت الشرح كيكون متابع. دونك هاد الكريتير دو ليكيديتي يعني انني كنرتب هاد لي زاكتيف فينونسي على حسب واحد الترتيب، يعني تنازلي ديال لا ليكيديتي، يعني كنبدا من البلو ليكيد حتى للموان ليكيد. دونك كاين لو كريتير انستيتيسيونيل، لو كريتير le critère institutionnel. هاد لو كريتير انستيتيسيونيل يعني يعني لا كاليتي ديال هذاك السيد اللي كيعطيني هذاك لاكتيف مونيتير، يعني لا كاليتي ديال السيد اللي كيعطيني واحد بحال مثلا الا كنا دوينا على لي بيي راهم عندهم واحد الكريتير واعر، لانهم شكون كيدير لي ميسيون ديال لي بيي؟ لا بنك سونطرال. دونك لي بيي هما احسن ما كاين. من وراهم كيجي مثلا لا موني سكريبتورال، شكون كيدير لي ميسيون ديال هاد لا موني سكريبتورال؟ هما لي بنك كوميرسيال اكسيتيرا. يعني كنشوف وعاد باش كاينين دي تيتر يعني مونيتير، دي زاكتيف مونيتير، دي زاكتيف دي ليكيد. هادو كتقدر ديرهم لا بنك لونتربريز. غنشوف دونك يعني كنشوف هذاك لو تيتر شكون كيدير ليه لي ميسيون، شكون كيلوحو في لو مارشي، شكون كيخلقو في الاول. يعني دونك اللي كيكري لا موني فريمون هما لي بنك، لا بنك سونطرال و لي بنك كوميرسيال. هادو هما اللي عندهم هذاك لو بريفيليج ديال انهم كيكري انهم اللي كيديروا دي كريدي وكيكري لا موني. ولكن هاد لا نوسيون ديال الموني راه صعيبه غامضه، ويعني لا موني عندها بزاف ديال الاشكال، يعني سورتو في واحد النظام ديال الليبراليه وديال الحريه، يعني النظام المالي المغربي اللي تحرر بزاف. ولاو عندنا بزاف يعني دي تيتر جداد، يعني ولاو عندنا دي نوفو تيتر. هاد لي تيتر هادو راه ماشي غير لا موني هي اللي كاينه، ولاو عندنا دي نوفو تيتر، يعني كاينين دي تيتر جداد اللي ولاو في لو مارشي مونيتير. يعني بحال مثلا سيرتيفيكا دو ديبو. شنو هي هاد السيرتيفيكا دو ديبو؟ هاد السيرتيفيكا دو ديبو هي واحد لو تيتر اللي كتخلقوا لا بنك، يعني واحد لو تيتر. يعني انت فاش كتجي مثلا وكتشري هاد السيرتيفيكا دو ديبو، كتشريه من عند لا بنك، فانت كتولي كتسال لا بنك، يعني كتولي كتسال لا بنك، كتولي عندك واحد الكريونس على لا بنك، لان لا بنك هي اللي خلقات هاد السيرتيفيكا دو ديبو. دونك هذا واحد ما كيكونش مثلا تقدر انك تمشي عندك كونط بونكير عادي وكتمشي عند لا بنك وكتقول لها عطيني كريدي، كدير لك ديبو افي وكتعطيك كريدي وكتخلص دي زانتيغي او لا هذا. اما في هذه الحاله هذه ديال لي تيتر كيكون عندك واحد الكونط تيتر بوحدو بشكل اخر، يعني واحد البورتفوي تيتر. هاد البورتفوي تيتر كيكون فيهم هاد مثلا هاد السيرتيفيكا دو ديبو. parmi لي تيتر اللي كيكون عندك هاد السيرتيفيكا دو ديبو. هاد السيرتيفيكا دو ديبو سي ان تيتر دو كريونس، يعني هاد السيرتيفيكا دو ديبو كيجيب لك واحد طو دانتيغي ملي كتشري، كيجيب لك واحد طو دانتيغي والمده ديالو كتكون صغيره، سي ان اكتيف مونيتير 3 شهور 4 شهور، كيجيب لك واحد طو دانتيغي وما كتخسرش فلوسك، يعني فلوسك راهم كيبقاو في هذاك لو سيرتيفيكا دو ديبو. وبحال انك كتشري هاد لو سيرتيفيكا دو ديبو وكتاخذ واحد الورقه. هاد الورقه ماشي هي السيرتيفيكا دو ديبو، ولكن واحد الورقه كتشهد لك بان راه عندك واحد لو تيتر وعندك واحد السيرتيفيكا دو ديبو في لا بنك. وبالتالي كتاخذ دي زانتيغي ديالك على هذاك السيرتيفيكا دو ديبو. كاينين لي بون دو كاينين لي بون دو سوسيتي دو فينانسمون، يعني واحد السوسيتي دو فينانسمون حتى هي تقدر تكري واحد البون دو سوسيتي دو فينانسمون حتى هو نفس البرانسيپ.
كاين واحد البي دو تريزوري مثلا. هاد البي دو تريزوري حتى هي سي ان تيتر، حتى هو سي ان تيتر دو كريونس اللي هو نيغوسيابل. هاد البي دو تريزوري كتقدر كتخلقوا لونتربريز، يعني فاش كتشريه نتايا تقدر هاد البي دو تريزوري تشريه ديريكتومون ولا كتشريه من البنكه. الا شريتيه من البنكه عاوتاني كتولي عندك كريونس على هذيك لونتربريز، يعني كتولي كتسالها. يعني هنا الناس فاش كيكونوا كيبغيو لا ليكيديتي ماشي بالضروره تكون عندك لا موني فيدوسيير ولا لا موني سكريبتورال، لا راك تقدر تاخذ دي تيتر اللي كيكونوا في المارشي مونيتير، وتا هما ملي كدير لهم لا كونفيرسيون راهم كيوليو موني، غير هما ما كيكونش عندهم نفس يعني لو ستاتيو بحال لا موني، لان لي ميسيون ديالهم انا كندوي لك يعني لي ميسيون ديال مثلا ديال بيرو تريزوري غير واحد لونتربريز. دونك كاين دي تيتر جداد في المارشي مونيتير حتى هما كيتعتبروا بحال لا موني. دونك هاد لا نوسيون ديال لا موني ولات معقده بزاف اصلا دابا. حتى لي بنك تبدلوا، حتى لي كريدي تبدلوا. شحال هادي كنتي كتاخد مثلا كنتي كتبغي تاخد شي كريدي، كتاخد كريدي كل بنك كتعطيك كريدي على واحد لو سيكتور، بحال مثلا السياج بنك كتعطيك كريدي على العقار، مثلا القرض الفلاحي كتعطيك كريدي على الفلاحه. دابا ولات عندي لا نوسيون ديال لا بنك يونيفرسيل. لا بنك يونيفرسيل، هاد لا بنك يونيفرسيل يعني هي واحد لا بنك كدير كلشي. يعني كتمشي مثلا لبنك السياج بنك اللي كانت مختصه غير في لوطيلغي ولا في العقار، تقدر تعطيك دابا كريدي على الالكتروميناجي، كريدي على الفلاحه، كريدي على اي حاجه. هادوك لي سوسيتي دي فينونسمون كانوا مثلا بحال ايكدوم، مثلا القرض الفلاحي دابا يقدر يعطيك كريدي على اي حاجه. يعني ولات لا بنك كدير ديبو، كدير كريدي، ولات كدير اي حاجه وتعطيك كريدي في اي سيكتور بغيتي، كتسمى لا بنك يونيفرسيل. لا بنك يونيفرسيل. دابا غنشوفو la masse monétaire au sens strict. La masse monétaire au sens strict. La masse monétaire au sens strict أو ما يطلق عليها M1 يعني la masse monétaire M1. هذا هو داك لاغريغا لو بلو ليكيد، يعني لاغريغا اللي هو اكثر سيوله. يعني اشنو فيه؟ يعني هو لو بلو ليكيد فيه في كاع لي مويان دو بايمون اللي كيكونوا عند لي زاجون نون فينونسي. يعني بحال لا موني فيدوسيير. في لا موني فيدوسيير، يعني لا موني فيدوسيير ودوينا على هاد لا موني فيدوسيير. يعني هما دوك لي بيي والموني ديفيزيونير. هادي كتسمى لا موني فيدوسيير اللي كنثيقو فيها. يعني لا موني فيدوسيير كتخلق علينا بنك المغرب، لا بنك سونطرال. دونك هادو كيكونوا عند لي زاجون نون فينونسي. دونك دونك هذيك لا موني سونطرال ولا هاد لا موني فيدوسيير كتسمى موني سونطرال. موني فيدوسيير موني سونطرال. هادوك لي بي علاش كنقول لهم موني سونطرال؟ حيت ils sont créés par la banque centrale، يعني كنسميوهم موني سونطرال. دونك هاد الموني سونطرال كاين فيها جوج. كاين فيها لا موني سونطرال اللي كتكون عند لي زاجون نون فينونسي، كاينه عندي انا وعندك انت، الوراق اللي عندنا في الدار، اللي عندنا في الخزنه ديالنا في الدار، ولا دي حاطينها حنايا وفلوسنا حاطينها في لي بنك. دونك ولا هذيك
ولا هذيك لابوني لا موني ايضا البنك سنترال، ولكن كيكونوا حاطينها لي بنك كوميرسيال حاطينها في واحد لو كونت كورون عند لا بنك، عند لا بنك سنترال، عند لا بنك سنترال ولا l'institut d'émission. Avec l'institut d'émission, donc l'institut d'émission ou là la banque d'émission. Donc l'institut d'émission ou là ce qu'on appelle la banque centrale. qui كيكونوا هذوك les banques commerciales حاطين فلوسهم عند لا بنك سنترال، حاطينهم هذوك لا موني سنترال حاطينها تما، يعني حاطينها يعني ما داخلاش في لي ديسپونيبيليتي مونيتير، يعني كتكون غير محطوطه يعني ما كان يعني il est pas destiné pour financer des transactions، يعني الهدف ديالها ماشي انها تفينونسي دي ترانزاكسيون، ولكن هي بحال لا كونفيرسيون ديال لا موني سكريبتورال اون موني سنترال بيان سور، وهي جيست كيديروها هذوك لي زاجون يعني هذوك لي بنك باش كيديروا سكون ابل لي ريزيرف اوبليغاتوار، غنشوفوهم من بعد لي ريزيرف اوبليغاتوار. يعني بنك المغرب كتفرض على هذوك لي بنك كوميرسيال. شكون هما لي بنك كوميرسيال؟ لي بنك كوميرسيال هما القرض الفلاحي، السياح التجاري وصابونك، هادو دي بنك اللي هما كيتعاملوا مع لي كليون، معنا حنا، مع لي زاجون نون فينونسي، مع لي زونتربريز، مع لي ميناج. اما لا بنك سنترال بنك المغرب او لا لانستيتيو ديميسيون او لا بنك دي بنك، هذيك كتعامل معاهم، هذيك هي لا بنك مير، هي اللي كتعامل مع هذوك لي بنك كوميرسيال، كيمشيو كيحطوا عندها واحد المدخرات اجباريه، وهذيك هذوك لي ريزيرف اوبليغاتوار اللي كيحطوهم كتكون اون موني سنترال، يعني كيحطوا الوراق، كيحطوا الزرقالات، كيحطوا الوراق، كيحطوا واحد النسبه ديال الوراق بز منهم خاصهم يحطوها عند لا بنك سنترال. يعني ضروري لي بنك كوميرسيال يكونوا حاطين واحد الوراق، واحد لي بيي، واحد لا موني سنترال عند لا بنك سنترال. هذيك النسبه كتسمى لي ريزيرف اوبليغاتوار، وبنك المغرب هي اللي كتحدد شحال غادي يحطوا ديال الوراق. ابخي غنشوفوا علاش وكيفاش. دونك هذا هو المهم اللي خصكم تعرفوه. دونك ام 1 لا ماس مونيتير ام 1 فيها هاد لا موني فيديسيير، فيها هاد الوراق. قلت لكم بان هاد الوراق نسبه منها كتكون عند لي زاجون نون فينونسي عاديين، ميناج انتربريز، ونسبه منها كيحطوها لي بنك كوميرسيال عند لا بنك سنترال. وهذيك النسبه اللي كيحطوها حتى هي فيها جوج، منها غير حاطينها ريزيرف اكسيدونتير حاطينها باش كيكونفيرتيو هذيك لا موني سكريبتورال اللي عندهم، ونسبه كتسمى ريزيرف اوبليغاتوار، يعني ريزيرف اوبليغاتوار. داكور. زائد la monnaie scripturale. La monnaie scripturale يعني هما دوك لي ديبو افي اللي كيكونوا عند لي بنك، يعني هو داك ليكريتور اللي كتكون في لي بنك كوميرسيال، هذيك الكتبه اللي كتكون في لي سيستيم، هما دوك الفلوس اللي محطوطين في البنكه، اللي محطوطين في البنكات اللي كتكون مكتوبه في السيستيم. يعني لي ديبو افي يعني هما هادوك لا موني اللي كنا دوينا عليها، اللي كتكون جوست واحد ليكريتور وكنديروا لها لا موبيليزاسيون بالكارت بونكير ولا بالفيرمون ولا بالشيك، يعني لا موني سكريبتورال اللي شرحنا وهضرنا عليها في الفيديو اللي سبق ديال لي فورم دو لا موني. دونك هاد الفيديو هذا باش ما يكونش طويل وباش ما يكونش بوكو دانفورماسيون، دونك جو في ديفيزي هاد الفيديو سور دو. دونك غتكون لا بارتي الثانيه من بعد ان شاء الله. دونك كنتمنى بدا تفهموا هاد الفيديو هذا، عاودوه الا ما فهمتوش، عاودوه لان فيه معلومات كثيره، بارطاجيوه مع لي زامي ديالكم، ديروا جيم باش يوصل لك اكبر عدد من الناس،
واللي عنده شي تساؤل ولا ما فهمش شي حاجه يخلي الكيستيون ديالو كومونتير. دونك ان شاء الله غنديروا لا بارتي الثانيه. بالتوفيق والى اللقاء.